اذا تحت الرعاية السامية لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، غادي تعرف جهة سوس ماسة النسخة الثانية من المعرض الجهوي للصناعة للاقتصاد الاجتماعي والتضامني. هاد النسخة هذه اللي غادي تعرف مشاركة ديال 180 عارض وعارضه اللي هما من تعاونيات واتحاد تعاونيات، وكذلك مقاولات وجمعيات ذات نفع اقتصادي اللي غادي تحضر لهذه الدورة هذه من الاقاليم الستة والعمالات ديال الجهات ديال جهة سوس ماسة، اضافه الى المشاركة ديال مجموعة ديال العارضات والعارضين اللي هما جايين من جهات ديال المملكة 11 الاخرى. واضافه الى ذلك فغادي تعرف هذه الدورة هذه كذلك المشاركة ديال مجموعة ديال الاخوات والاخوان الافارقة من جنوب الصحراء اللي غادي يكونوا كذلك واحد الاضافة نوعية لهذه النسخة الثانية. النسخة الثانية اللي لن تكون فقط مقتصرة على هذا الجانب التسويقي، ولكن كذلك ستعزز بواحد المجموعة ديال المرتكزات الاخرى اللي اعتبرناها دائما انها مهمة جدا، مثل الجانب ديال الابتكار اللي كنعرفوه بانه من الادوات الاساسية اللي غادي تشتغل اللي تتهم الاستدامة بالنسبة لهذا القطاع هذا، اضافه الى مشاركة ديال مجموعة ديال المؤسسات اللي هي مؤسسات كتشتغل في اطار المواكبه ديال الناس اللي كيشتغلوا في الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، لا في الفئات الهشه او لا الغير الهشه، اضافه الى مؤسسات اخرى اللي هي عندها طبيعة ديال المواكبه المالية بالنسبة لحاملي المشاريع في هذا القطاع هذا. وكنظن بانه هاد التظاهرة هذه اللي غادي تكون يعني ما بين 15 و 21 فبراير غادي تكون كذلك هي واحد اللحظة للوقوف على المستجدات اللي كاينه، وكذلك الاثار ديال مجموعة ديال البرامج اللي تبنتهم.